محمد رسول الله والذين معه سيماهم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم والسماء رفعها ووضع الميزان. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن
الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان صدق الله العظيم. الله الله سبحان الله سبحان الله. اللهم زد فزد. اللهم